خليني نكون معك صريح وقاصح شوية. هادوك اللي كتشوفوا في مواقع التواصل الاجتماعي وكيقولوا لك دخل 1000 دولار في النهار بلا مجهود وبلا راس المال، باينة كيكذبوا عليك. كتبغي تصدق داك الوهم وصافي. بقى كتقلب على الثغرة ولا بقى كتسنى الهمزة السهلة وتدوز حياتك كاملة كتفرج في الناس كيديروا لاباس على ظهرك نتايا، وانت جالس بلاصة وحده كدير حتى حاجة. اللي درتي اليوم كتعاودو غدا. وعارف علاش كتعجبك الفكرة ديال الربح بلا مجهود؟ حيت العقل ديالنا كيعشق الحاجة السهلة وكيهرب من تماره. هادشي علاش فاش كتشوف فيديو فيه cliquer هنا وتربح 50 درهم، دماغك كيتشحن بالدوبامين وكتصدق الكذبة، واخا انت في الداخل ديالك عارفها كذبه. الفرق بينك وبين هادوك اللي نجحوا بصح ماشي هما طاحوا على كنز وانت لا، الفرق هما نهار فكروا يديروا فلوس سولوا راسهم شنو هي الحرفة اللي غنتعلمها وتخليني مطلوب في السوق، وانت سولتي شنو هو الموقع اللي غيعطيني الفلوس فابور. الربح سريع بحال السكر، كيعطيك طاقة دقيقة وكيقتلك من بعد. والخدمة على الراس والتعلم بحال الرياضة، كتعذبك في الاول ولكن كتبني لك الصحة ومستقبل واقف على الساس. نوض تقيد في formation، تعلم اساسيات التجارة الالكترونية، تفقه في مجال التسوق والمبيعات، تعلم مهارات جديدة، مهارات حقيقية. عطي راسك عام ديال الخدمة في الصمت وغتشوف راسك فين توصل. انا هنا ماشي باش نبيع لك الوهم، انا هنا باش نفيقك. partage هاد الفيديو مع اي واحد كتحسو باقي تالف، ودير متابعه حيت الطريق بعاد بزاف.